السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في مطبخ يمي. بصوا جايه لكم بقى وجايبه لكم معايا البحر، واحنا بالليل دلوقتي والساعة 7:30 أو 8، والناس بصوا لسه في المية شايفين، بس أنا طبعا واقفة فوق على السور اهوت على السور. الأجواء جميلة قوي في اسكندرية. الفيديو دوت عشان الناس اللي بتحب اسكندرية. بصوا الناس قاعدة هنا تحت اهي على السور اللي تحت ده، في سور تحت قاعدين كده هنا يتفرجوا. هي عايزه بسكوسه والله ينفع انت جاي الصبح. فين عشاق اسكندرية يعملوا لايكات لايكات لايكات. عشاق اسكندرية يعملوا لايكات لايكات لايكات. هو ده هو ده. اللي زهقان بقى يجي يتمشى معانا شوية كده بالليل كده في الطراوة. الجو جميل دلوقتي. بيقعدوا بقى ياكلوا ذرة، يشووا ذرة هنا، وفي كمان حاجات بتاعت حاجات بتاعت جمال وعربية فول وترمس. شايفين حاجات حلوة. وكده خلاص الفيديو النهارده، لاني البطاريه هتخلص.
وهرجع تاني اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله وتمشية جديدة تاني باذن الله. تمام، الى اللقاء جديد في تمشية جديدة. متنسوش تعملوا لايك وشير واللي بيشوف القناة لأول مرة يدوس على كلمة اشتراك المكتوبة بالأحمر. إلى اللقاء.